انا هنا يا دكتور في كويشن نمبر 1 ده كده اسئله يا دكتور على الجزء اللي خاص بالبريفرال نيرفس سيستم. بيقول لك the opposite figure represent reflex arc which of the following represent correct arrangement للترانزميشن نيرف امبلس. تعال حضرتك هنا بمنتهى البساطه هتقول لي طبعا يا دكتور انت هتبدا بالسنس اورجان، يعني هبدا من زد. السنسور نيورون يا دكتور هو موجود في الدورسال روت يعني الزد وبعدين الاكس. هيجي يا دكتور على الكونكتور اللي هو الواي، هيرجع يا دكتور بالموتور اللي هو مش مشاور عليه وبعدين ال. يبقى زد اكس واي ال، ده الترتيب كده، زد اكس واي ال، يعني اجابتك هتبقى نمبر دي. كده انت عملت ريفلكس اكشن، ودايما الموتور نيورون بيربط بمصل او بجلاند عشان يخليها يا دكتور تستجيب وتعمل الريفلكس اكشن. ان كان مصل ممكن يخليها تعمل كونتراكشن او ريلاكسيشن بحيث ان هي تبعد عن الاستيمولس اللي موجود. طب هنا يا دكتور كويشن نمبر 2 بيقول لك تو which type of cell in the opposite figure belong. طبعا يا دكتور السيل اللي قدامك البادي بتاعها بيكون كده، فدي طبعا يا دكتور هتكون موتور نيورون، فدي طبعا اجابتك موتور نيورون. انما السنسور يا جماعه كان البادي بتاعها في الجنب زي ما احنا عارفين شكلها، قلنا اهي كانت بالمنظر ده كده اهي، اهو ده السنسور نيورون اهو. انما الكونكتور كانت صغننه حجمها صغير، انما بالشكل ده يا دكتور وكفرد بمايلين شيس والكلام ده كله يبقى موتور نيورون. انسايد جري ماتر اوف سباينال كورد، جري ماتر اللي هو يا دكتور كان الاتش شيب. وجدنا الدنترايت لمين؟ السيل بادي والدنترايت لمين موجود؟ كان يا دكتور للكونكتور نيورون وللموتور نيورون، يعني اجابتك نمبر سي. طيب هنا بيقول لك the opposite figure represent neuron in which of the nerve impulse pass which of the following choose describe type of this cell and direction of nerve impulse. طبعا يا دكتور نوعها دي موتور، يعني يا دي يا دي. طالما بنتكلم في موتور يعني هتجيب من السنترال نيرفس سيستم تو السنس اورجان، يعني هتقول لي يا دكتور الموتور للسباينال كورد، لا الموتور اواي فروم سباينال كورد صح، دي يا دكتور عشان تعمل استجابه، يعني اجابتك هتبقى نمبر بي. طيب هنا يا دكتور كويشن نمبر 5 بيقول لك which of the following neuron exist completely inside the central nervous system بالكامل جوه الاتش شيب. دي يا دكتور كان الكونكتور نيورون اونلي، الاجابه هتبقى نمبر اي. بيقول لك هنا يا دكتور give reason for movement of leg when hitting bends the human knee by using medical hammer. طبعا يا دكتور لو واحد اتخبط على ركبته بطريقه معينه، الدكاتره حتى بتستخدمها في الكشف عن الاعصاب وكده، بتلاقي يا دكتور يقول لك ان تلاقي لو خبط على الركبه تلاقي رجل اتردت لقدام. ليه؟ هتقول لي يا دكتور due to reflex action as muscle of leg مالها يا دكتور contract suddenly by effect of motor neuron. وبيني وبينك لو انت قلت لي due to reflex action وسكت مش هتكلم حاجه. ممكن تقول لي due to reflex action done by spinal cord، تاني due to reflex action done by spinal cord برضه تمشي اجابه. هنا يا دكتور بتقول لي ان السيل بادي اوف نيورون از نوت بريفرال تيرمينال، فانهي حاجه؟ طبعا يا دكتور السيل بادي يا دكتور لنيورون بيكون نوت بريفرال ولا هو تيرمينال، يعني يا دكتور بيكون بايلاترال. ده في حاجه مين؟ دي في يا دكتور في الجزء اللي خاص بالسنسور. كلمه تيرمينال اللي هو بالمنظر ده كده، بتلاقي يا دكتور بالمنظر ده او كده السيل بادي، بقول لك يا دكتور ان هو تيرمينال او بريفرال، انما هو بيكون في السنسوري بيكون لاترال في السنسوري نيرون. ريفلكس ارك يا جماعه التيرمينال ابولايزيشن للكونكتور رابطه مع الدنترايد بتاعت الموتور، واوعى تنسى الكلام اللي احنا قلناه قبل كده، رابطه بالدنترايد بتاعت الموتور نيورون، اجابتك نمبر بي. هنا يا دكتور نفس الكلام بيقول لك the opposite figure represent reflex arc which of the following represent correct arrangement للنيورون through which nerve impulse pass. ابدا معايا كده يا دكتور، هتقول لي طبعا من السنسوري للكونكتور للموتور للمصل، يعني من الزد اكس واي بالترتيب كده، زد اكس واي. السؤال دايركت وحلنا واحد زيه من شويه. طب هنا يا دكتور بتقول لي the opposite figure represent neuron which choice in the following table can be present عند الاكس والواي. طبعا يا دكتور ده موتور، فتلاقي من عند الاكس يا دكتور دي طبعا احنا بنلاقي يا دكتور السيل بادي للنيورون بيكون موجود في السنترال نيرفس سيستم، يا سباينال كورد يا برين. فده يا دكتور اكس، يعني ده كده سنترال نيرفس سيستم، يا سباينال كورد يا برين، هو سباينال كورد موجود. ويبقى الواي يا دكتور يا مصل يا جلاند، يعني اجابتك هتبقى نمبر بي. وبرده السؤال ده يا شباب مهم جدا جدا.
11 بيقول لك contraction occurs suddenly when hand touch hot surface، يعني انت لو لمست hot surface بتحصل contraction فجأة. باي كنترول اوف ايه؟ طبعا يا دكتور سباينال كورد، لان انت بتتكلم كده في ريفلكس اكشن، والريفلكس اكشن بيكون done باي سباينال كورد. هنا بيقول لك درايفر اكسبوزد للاكسيدنت، سواق دلوقتي عمل حادثه in his arm was injured، خلاص تعور. after transporting him للهوسبيتال، بعد ما راح المستشفى. he told the doctor that he was feeling with his arm، هو حاسس بدراعه، هو حاسس بايده. but he couldn't move it، ولكن مش قادر يحركها. يبقى هو حاسس ومش قادر يحرك، يبقى الخلل كله في الموتور نيورون. انا اديتك الاجابه من غير ما نقرا. How can you help doctor to initial diagnose للنون اوكيرنس للفراكتشر ده؟ قال لك يا دكتور ايه اللي يخلينا دلوقتي نساعد الدكتور في تشخيص الحاله؟ هو دلوقتي حاسس بايده مش قادر يحركها، يبقى الخلل في الموتور نيورون. هل الدمج في الريسبتور؟ لا، ما هو حاسس. هل دمج في النيرفس لينك بتوين هاند ريسبتور والسنترال نيرفس سيستم؟ لا، ما هو حاسس. هل الدمج في النيرف اللي لينك بتوين سنترال نيرفس سيستم والريسبوندنج اورجان؟ ايوه، اللي هو يا دكتور هيكون موتور نيورون، لان هو حاسس. يبقى السنسوري شغال اللي هيجيب من السنس اورجان للسنترال نيرفس سيستم، مش قادر يحرك ايده، يبقى المشكله عنده في الراجع اللي هو من السنترال نيرفس سيستم للسنس اورجان، يعني حصل مشكله في الفنترال روت اللي هو بيكون فيه الموتور نيورون. طيب هنا يا دكتور بيقول لك افكت للسمباثيتك والباراسمباثيتك، الاثنين بيكونوا اوبوزيت لبعض. الاثنين يا جماعه عكس بعض، ده بيعمل انكريز لحاجه وده بيعمل ديكريز لحاجه. في السمباثيتك باراسمباثيتك طبعا كنا بنقول لك ان ده الجهاز الفايت اور فلايت وده ريست اند دايجست. طيب هنا يا دكتور بنقول لك ذا اوبوزيت فيجر ريبريزنت اي لبيرسون ذات واز اكسبوزد لبرايت لايت، دي كده يا دكتور معرضه لبرايت لايت. وات هابن لديستانس ايه والبي وين موف لروم بي الديم لايت، يعني ضوء خافت. بمنتهى البساطه يا دكتور ضوء خافت يعني الاي اللي هي الاي بيوبل تبتدي ان يحصل لها دايليشن، يعني الاي توسع. وطالما الاي وسعت يا دكتور يعني بص معايا هيبقى شكلها عامل كده اهي. الاي هتوسع والبي يا دكتور هتضيق، ده اللي هيحصل لان يحصل دايليشن الاي بيوبل. بص الاي بيوبل هنا كانت عامله ازاي؟ صغننه اهي. فهنا طبعا الاي هتقول لي يحصل لها الانكريز والبي يا دكتور ديكريز، يعني اجابتك هتبقى نمبر اي. وهنا يا دكتور طالما انت هتروح لاوضه ضلمه يبقى انت كده شغلت السمباثيتك نيرفس سيستم اللي هيعمل دايليشن للاي بيوبل، فاجابتك هتبقى نمبر اي. 15 بيقول لك in the cases of relaxation action of nervous system activated بانهي سيستم؟ طبعا يا دكتور دلوقتي عشان تعمل ريلاكسيشن يعني انت يا دكتور بتتكلم في جهاز يسمى الباراسمباثيتك نيرفس سيستم، يبقى اللي يشتغل دلوقتي في حاله الريلاكسيشن والانتخه هتقول لي باراسمباثيتك نيرفس سيستم. which of the following table illustrate effect على الادرينالين هرمون؟ طبعا الادرينالين يزود ضغط الدم، يعلي ليفل السكر في الدم لان بيحول الجلايكوجين لجلوكوز اللي جوه الليفر، يزود معدل الهارت بيت، يعني اجابتك يا دكتور هتبقى نمبر سي. وده طبعا طالما تم انتاجه يعني جسمك في حاله ايمرجنسي، يعني بنتكلم ان اللي شغال هو السمباثيتك نيرفس سيستم. هنا دكتور كوتش نمبر 17 بيقول لك all of the following play role in action of respiratory system except. طبعا يا دكتور مضله بلينجاتا معايا لان فيها دكتور سنتر للريسبريشن، فدي معايا. نيرف بتوين سيرفيكال واللمبر فيرتبرا، دي طبعا يا دكتور النيرف اللي هي كانت خاصه بالثوراسيك نيرف، ودي اللي كانت بتعمل يا دكتور الريلاكسيشن للبرونكيولس لانها كانت سمباثيتك نيرفس سيستم تاثر فيها. نيرف من البرين ستيم برضه يا دكتور ياثر فيها، انما البونز فارولي في نص الوزاره ما قالكش ان هي يا دكتور فيها السنتر بتاعه الريسبريشن، يبقى اجابتك هنا يا دكتور هتبقى نمبر سي. والفيلينج وسفير لو انت خايف انتاج السلايفا يقل، لان انا خايف دلوقتي حاله طوارئ السمباثيتك نيرفس سيستم يقلل انتاج السلايفا. هنا دكتور كوتشر نمبر 19 بيقول لك the opposite figure illustrates reflex arc where there are 3 mistakes in this figure. زي كان كوريكتد بي. في 3 اخطاء هنا يا جماعه، عينك على الرسمه طبعا. السنسور نيرون تحت في الفنترال روت ده غلط، المفروض يبقى مكانه فوق. فوق موجود الموتور غلط، المفروض يبقى موجود تحت. الحاجه الثانيه يا جماعه المفروض البادي بتاع الموتور بيربط بالتيرمينال ابوريزيشن للكونكتور. هنا البادي بالموتور رابط بالبادي للكونكتور، ده برده غلط. هل نحل المشكله دي؟ نعمل بليسنج دايركشن لنمبر 2 في البوزيشن للفينجر؟ هل نجيب السيل 2 نخلي البادي بتاعها او نخليها في الفينجر؟ ما غلط، ما هي بليسنج التيرمينال ابوريزيشن ل 3، التيرمينال ابوريزيشن ل 3
في المصل. غلط يا ابني، هي اصلا دي مش مكانها المصل، دي مكانها السنس اورجن. بليسنج بادي لسيل نمبر 6 اللي هي مين ال6 اللي هي الكونكتور بالتيرمينال ابوريشن. غلط، مش هينفع برضه. ريبليسنج نيرف نمبر 3 بنمبر 2، ابدل رقم 3 برقم 2. صح، ده اللي ينفع يا دكتور، لان 3 اللي هي السنسوري و2 اللي هي الموتور. المفروض السنسوري تبقى فوق والموتور تبقى في الفنترال رود تحت، وكده هتلاقي الرسمه اتظبطت. هنا يا دكتور كوتش نمبر 20 بيقول لك فيجن سنس ديبند على كومبلمنت بتوين اكشن للاوكسيبتال لوب ومين ومين. طبعا انت اكيد معاك الاوتونوميك نيرفس سيستم اللي هو السمباثيك والباراسمباثيك. معانا كمان يا دكتور الميد برين، لان دي برضه يا دكتور كان في سنتر للفيجن، لذلك اجابتك هنا تبقى نمبر دي. بيقول لك هنا وين باراسمباثيك نيرفس سيستم اكتيفيتد، ايه اللي يحصل للدايجيشن؟ طبعا يا جماعه الباراسمباثيك قلنا ريست او دايجست، يعني اكيد الدايجيشن طبعا هتزيد لان دي حاله الراحه، وبيزود برضو انتاج الدايجستيف جوس اند سو اون لان باراسمباثيك. يورينال بلادر نوت كونتراكتد وين دامج اوف فايبر موجود فين؟ طبعا يا دكتور بيحصل لها كونتراكشن من الباراسمباثيك نيرفس سيستم، والباراسمباثيك نيرفس سيستم يا دكتور يا اما في برين يا اما يا دكتور النيرفات جايه من الساكرال ريجن. يبقى تقول لي يا دكتور الباراسمباثيك نيرفس سيستم اللي جاي منين؟ من الساكرال ريجن، يعني اجابتك هتبقى نمبر بي. كويشن نمبر 23 بيقول لك ميثود اوف تريتمنت اسما، اللي هو يا جماعه الربو اللي عنده مشكله في التنفس. ورك نيرفس سيستم ذيس اوكيرز ثرو دراج ويتش اكتينين. طبعا يا جماعه مشكله في التنفس يعني انا محتاج ادي للمريض دواء يعمل ريلاكسيشن للبرونكيولس جوه اللنج، واللي كان بيعمل ريلاكسيشن ده يا دكتور السمباثيك نيرفس سيستم، يعني اكتيفيت سمباثيك نيرفس سيستم عشان يعمل يا دكتور ريلاكسيشن للبرونكيولس اوف لنج. هنا دكتور كوتش نمبر 24 بيقول لك نيرف فايبر اكت اون انكريزنج سليفري جلاند. هتزود يا دكتور السليفري جلاند، يبقى انت بتتكلم في الباراسمباثيك نيرفس سيستم، يعني دكتور نيرفات خارجه من البرين او من الساكرال ريجن. ولكن عشان تبقى فاهم النيرف اللي خارج من الساكرال ريجن فقط يعمل كونتراكشن لليورينري بلادر، انما بقيت يا دكتور الوظائف كلها بتاعت الباراسمباثيك بتتم من البرين. فانا هنا بقول لك عايز ازود انتاج الجلاند، يبقى اكيد يا دكتور جاي من البرين ستيم مش الساكرال. الساكرال اللي اخترتها لما جيت قلت لحضرتك يورينري بلادر، اهي يورينري بلادر، يبقى قلنا ساعتها الساكرال ريجن. الساكرال ريجن بس النيرف اللي خارج منها يعمل كونتراكشن لليورينري بلادر. بقيت حاجات الباراسمباثيك كلها بتتم عن طريق الستيم، ودي ملحوظه مهمه جدا. 25 بيقول لك when eating carbohydrates and meat during watching فيلم رعب. تاكل تتفرج على فيلم رعب، ايه اللي يحصل؟ rate of digestion increase in mouse والاستومك. طبعا يا دكتور معدل الهضم هيقل في الاثنين، في الماوس والاستومك. ريت اوف دايجيشن ديكريس في الماوس والاستومك. صح، ليه؟ لان يا دكتور في الحاله دي السمباثيك نيرفس سيستم شغال لان انت خايف، فانتاج السلايفا يقل، الجاستريك جوس يقل، لذلك يا دكتور الدايجيشن للاثنين يبتدي ان هم يقلوا. كده يا دكتور اللهم لك الحمد نكون خلصنا كل الاسئله اللي كانت مكرره يا دكتور دلوقتي علينا في كتاب مع حضرتك، يعني ختمنا خلاص يا دكتور المنهج اللي معاك حل عليه. من اول المحاضرات الجايه ان شاء الله يا شباب ان كانت طلبه سنتر او طلبه اونلاين هنبتدي يا دكتور ان احنا بقى ندخل في نوع تاني من الاسئله، ونبتدي ان احنا نراجع بخطه مراجعه ان شاء الله يا دكتور نعملها لحضراتكم عشان نعدي بيكم من الترم اللي انتوا زنقتوا فيه نفسكم ده للسنه الجايه ان شاء الله، وربنا معاكم فيه. ربنا معاكم ان شاء الله يا شباب. لازم يا دكتور قبل ما تخلص الترم ده تكون قررت علوم ولا رياضه. نقطه مهمه بس اتكلم فيها سريعا كده يا دكتور، ما تخليش حد يضحك عليك، بمعنى اوعى تسمع يا دكتور خبره حد من سنين قديمه. يعني ايه يا دكتور من سنين قديمه؟ يعني ما اجيش اقول لك ده انا كنت علمي علوم ويا ريتني كنت علمي رياضه، فانت تخش يا دكتور علم رياضه عشان انا قلت لك كده. لا لا، مفيش حاجه اسمها كده يا ابني. انت شوف انت عايز ايه، واللي انت عايزه حاول تتعب فيه، لازم تتعب. مفيش حاجه اسمها يا دكتور هتيجي على الجاهز. ظروفك مش ظروفي ومش ظروف صاحبك، يعني كل واحد يا دكتور له عقليه معينه وليه طموحات وامال معينه، فانت اعمل اللي عليك وخلي الباقي على ربنا. انا ممكن اساعدك اقول لك انت ممكن تذاكر ازاي، اديك طريقه مذاكره، انا لو صاحبك اعمل كده، انما ما تمشيش ورا صاحبك يقول لك ده انا كنت علمي علوم فخش علم علوم زي حلو، مفيش حاجه اسمها كده. او انا كنت علم رياضه فخش علم رياضه زي حلو، مفيش حاجه برضه اسمها كده. اعمل اللي عليك وشوف انت عايز ايه، واللي انت عايزه هتتعب فيه. مفيش حاجه سهله، مفيش حاجه هتيجي بسهوله، لازم يا دكتور تتعب، لان هتتعب ربنا هيكرمك. مفيش حاجه بتيجي يا شباب وانت قاعد منتخ في البيت على الكنبه، لازم تتعب وتعمل اللي عليك وربنا ان شاء الله هيكرمك. فعايزكم يا شباب ان شاء الله في الفتره الجايه نكون خلاص بقى خدنا قرار نهائي، يا علم علوم ولا علم رياضه. تاني يا شباب مفيش حاجه اسمها علوم سهله او رياضه سهله، الاتنين عايزه واحد بيجتهد.
ربنا معاكم ان شاء الله يا شباب، ولازم يا دكتور تكون عالي الهمه عشان مش هنقبل بغير القمه. اشوفكم على خير ان شاء الله يا دكاتره.